أهلا بكم مجددا مشاهدينا الكرام. كعادتنا طبعا كل يوم أربعاء الفقرة الصحية، ونحاول نشوف ونبحث عن حميات يعني معينة اللي هي كثيرة طبعا وعديدة، والدراسات تشير إلى أن نسبة ليست بالقليلة من سكان البحر المتوسط يتمتعون بصحة جيدة ويتميزون بانخفاض معدلات إصابتهم بالأمراض المزمنة كأمراض القلب والسكري، وذلك لاعتيادهم تناول الطعام الغني بالعناصر الأساسية المفيدة للجسم، والذي يعتبر السبب الأول في انخفاض أوزانهم بشكل صحي. حمية البحر الأبيض المتوسط واحدة من أفضل الحميات الغذائية في العالم بحسب استشاريي التغذية، والتي تعتمد في نظامها على الحبوب والخضروات والفواكه. وهذا النظام الغذائي لا يحبذ تناول الكثير من اللحوم، كما بيعتمد على استخدام زيت الزيتون طبعا المشهورين به بشكل أساسي كبديل للدهون المشبعة. تفاصيل أكثر معنا استشاري التغذية الدكتور محمد صلاح. صباح الخير يا دكتور. صباح النور. نور. صباح الخير دكتور. صباح النور عمر. قبل ما نبدأ بالحمية والبحر المتوسط يعني خلينا نسألك سؤال. يعني أنا دائما أحتار بي أو أفكر بي بالأخص لما نتناول هذه الفقرات الصحية. الحميات الغذائية كثيرة، يعني الكيتو، حمية الصيام المتقطع، هذه الحمية الجديدة اللي احنا راح نتحدث عنها. كيف اللقيمات، كيف احنا يعني كيف انا اشوف انه اي واحدة مناسبة الي، او كيف كل شخص يختار الحمية المناسبة له على اي اساس؟ هو الحقيقة في معظم الأحوال الحمية الغذائية بتبقى موروث ثقافي أو مجتمعي، يعني كل مجموعة دول ليها نظام الغذائي الخاص بيها، والحمية مش غذاء فقط، هو غذاء ومواعيد للأكل أو نظام اللي هو احنا بناكل ايه وامتى بناكل، وكمان الرياضة أو العمل أو مواعيد وهكذا. لايف ستايل متكامل، يعني لايف ستايل متكامل، هي دي الحمية. احنا ما بنختارش، غالبا بنطلع نلاقي اجدادنا كانوا ماشيين ازاي وبقينا زيهم في طريقه الاكل او مواعيد الاكل، لكن بنبدا نلجا بقى ان احنا نختار حميه معينه. لو تعرضت لاصابه او بمرض فانا برجع للطبيب، والطبيب يبدا بقى ينصحني انك محتاج تغير نظام الاكل لانه يسبب لك امراض معينه. او للاسف لان حصل دلوقتي تعرف على حميات اكتر عن طريق الانترنت وكده، فبقى في حاجات كتير بتخش للشعوب تغيرها زي الكيتوجينيك مثلا، او ده ليه انتشار عالمي دلوقتي، زي حمايه اللقيمات مثلا زي ما حضرتك قلتي. فبدا يبقى فيه، وده الخطا، ما كانش المفروض ان احنا معلوماتنا عن الانظمه الغذائيه تكون عن طريق تواصل اجتماعي، لان المفروض تكون تحت استشارات اطباء في الاساس. طب ايه هي حمية البحر المتوسط؟ وبعدين وبرضه حضرتك يا ريت توضح لنا كلمة حمية، انها هل معناها دايت يعني؟ أيوة. ولا معناها لايف ستايل عايشين عليه طول الوقت؟ بالظبط. يعني حمية البحر المتوسط افضل حمية على الاطلاق، وكل الدول دلوقتي خصوصا المجتمعات الغربيه بتشجع جدا جدا يرجعوا الناس للحميه دي. لو عرفتوا اصلها جاي ازاي واكتشافها، ممكن تحسوا ان احنا محتاجين في الربع ساعه دي نوصل الناس ازاي يغيروا اللايف ستايل بتاعهم عليها. سنه 1948 بعد الحرب العالميه الثانيه كان في شويه دراسات كده، وجت بعثه امريكيه لجزيره اليونان وكريت في البحر المتوسط لعمل بعض الابحاث. اكتشفوا اكتشاف 1948 ان الجزر دي واليونان خاليه من امراض القلب، مرض غير موجود في الرجال. وهو ليه الرجال مش السيدات؟ السيدات اصلا في الطبيعي اقل عرضه للاصابه بامراض القلب، الرجال اكتر، فخاليه من امراض القلب تماما. واتعملت اول نظريه ان اللايف ستايل او الحميه للشعوب دي بتحمي تماما من الاصابه بامراض القلب. واتدرست وهنبقى نتكلم عنها بالتفصيل. 1961 بعدها ب 14 سنه تقريبا 13 سنه WHO منظمة الصحة العالمية عاملة مسح لمتوسط أعمار الدول، وتطلع نفس المكانين بالظبط في البحر المتوسط هم الأطول عمرا على مستوى الأرض، معمرين جدا بيعدوا 100 سنة في معظم الأحيان. فتأكدت الدراسة وبرضه رجعت لحمية البحر المتوسط. فهي يعني باختصار أفضل نظام غذائي للوقاية من أمراض القلب ولإطالة العمر. طب والله حاجه يعني اهل الاسكندريه دلوقتي لا البحر المتوسط ده مقصود بيه الوطن، لبنان، سوريا، العراق. الحقيقه كل شمال افريقيا احنا اولى بالحميه من المجتمعات اللي بره، لان احنا يعني كل بقى مصر وليبيا والجزائر والمغرب وتونس كل شمال افريقيا من الدول العربيه قريبين، واحنا عاداتنا قريبه فعلا منهم في الاكل بتاعنا يعني. طيب ايه الاكل بتاعه؟ ايه الاكل بتاع البحر الابيض المتوسط؟ الاكل اسماك تلاقيها فعلا هو عاملين حاجه اسمها ايه، هرم غذائي. يعني في حاجه اساسيه انك لازم دايما تبحث عن حركه، ده اول
نصيحه عامه. الحركه دي حاجه اساسيه، فده اول لاين، لان احنا قلنا مش اكل بس، الحركه طول الوقت، سواء كان بقى في العمل او النشاط او ممارسه الرياضه بشكل معين، او بيسموه افتر دينر ووك، انك تطلع بعد العشاء او لك تعشى، وحتى أو في مثل مصري في تقارب اهو، تعشى وتمشى، ده هو كده اسمه افتر دينر ووك. فده برضو من الحاجات اللي كانت موجوده هناك ساعدتهم. الاكل بيعتمد في الاساس على في حاجات تتاكل على كل يوميا، ويمكن على كل الوجبات. الخضروات والفواكه باي كميات. على فكره النشويات اللي هي الحبوب الكامله، يعني العيش البلدي مثلا بدل العيش الابيض اللي هو اسمه unrefined من النشويات، الشوفان، الحاجات اللي هي الحبوب الكامله دي برضه تتاخد يمكن على كل الوجبات. على فكره هو مش نظام للتخسيس، هو نظام امشي عليه طول عمري. زيت الزيتون من المكون طبعا الاساسي، يبقى خضروات، فواكه، نشويات بالحبوب الكامله، وزيت الزيتون ده طعام يومي على السفرة على كل الوجبات. في أكلات يفضل أو ينصح بها أنها على الأقل مرتين في الأسبوع على الأقل أو أكتر، اللي هو البروتين بقى بتاع الأسماك والمأكولات يعني البحرية. دي اتعمل لوحدها دراسة، هي بس كده منها مأكولات بحرية أكتر من مرتين أسبوعيا لوحدها، دي وقاية من أمراض القلب. بإضافة بقى كمان خضروات وفواكه في القاعدة، مع كمان الحركة. بس اللحوم الحمراء لا. ايوه، وده اللي هيزعلكم بقى اللي جاي. الدواجن ومنتجات الالبان والبيض ممكن تكون مره في الاسبوع، او يعني ممكن الالبان والبيض يوميا، لكن الدواجن يعني يفضل تقليلها. اللي بقى ممنوع وبيتاكل قليل جدا اللحوم، مرتين في الشهر. والحلويات. الحلويات واللحوم دول على قمه الهرم، مرتين فقط في الشهر. هم عملوا كده وقتها لظروف اقتصاديه، لكن طلع اكتشفوا انه هي لها فوائد صحيه. هو الافضل. طب ما انا كده حاسه من حضرتك ان هو شبه فيجيتيريان، يعني لا ما نقدرش نقول فيجيتيريان، مش فيجن بس فيجيتيريان شويه كده. ما هو فعلا هو الفيجيتيريان ده اللي هو بيبقى فيه منتجات الالبان موجوده والبيض موجود بالظبط، بس ما فيهوش لحوم نهائيا. هو قريب شويه من بلانت بيزد، يعني اللي هو المأكولات النباتيه فعلا يعني. أعرف أنه هذه الحمية مفيدة لما يسمى بعمليات التمثيل الغذائي. أيوة. هل هو مقصود به هنا الحرق ولا مقصود إيه التمثيل الغذائي؟ لو حضرتك توضح لنا. مظبوط، التمثيل الغذائي هو الحرق فعلا أو الأيض. ده بيتنظم بمواعيد الأكل في المقام الأول، فيبقى تاني العمل والنشاط، ما هو ده اتنين قلنا برنامج اساسي، ومواعيد الاكل هي تبقى بدري او مبكره، ده بيعلي طبعا التمثيل الغذائي. يعني مثلا اخر وجبه ليا تكون الساعه كام؟ الوجبات الثقيله المفروض تكون بالنهار، يعني ما اوصلش ان الدنيا تبقى بالليل واكل اكل فيه نشويات كتير. فاحنا بننزل بنفطر كويس جدا جدا. طب قول لنا يعني قول لنا انه الفطار حيكون ايه، الغداء يكون يعني ايه، والعشاء يكون ايه، وهل هناك يعني سناكس بين الوجبات، يعني وجبات خفيفه بين الوجبات ولا لا؟ افضل شيء ان يكون مواعيد الوجبات الرئيسيه متقاربه، 6 ساعات بالكتير 8، فالناس ما تنهمكش قوي في العمل وياكلوا يعني وجبتين بس في اليوم. فيهم ال3 وجبات حضرتك تقصد كده؟ امال ايه؟ بين وجبه ووجبه والثانيه 6 ساعات، يعني بين الفطار والغداء 6، بين الغداء والعشاء 6 ساعات كمان. ده الافضل المفروض كده. لو حد كمان يومه بيبتدي من بدري قوي، من بعد صلاه الفجر مثلا، ممكن نزود له وجبه رابعه كمان عشان يفضل مواعيد الاكل متقاربه. اي وقت هبعد الاكل عن بعضه قوي ده بيخلي الجسم يتاثر او يتغذى على العضلات بتاعتنا، يعني بيكون انقاص الوزن هنا عضلي. ايه ده يعني مش الدهون؟ مش ليه كده يعني؟ عشان هو الكيمياء كده بتاعت الجسم، الميتابوليزم كده تحافظ على الدهون لما تحس انه في نقص. العضلات هي المخزون الاكبر، فاذا كان الشخص بيقعد 10 ساعات بدون اكل وعندي مخزنين للجسم، هاخد المخزون الكبير لان هو اللي هيقعد معايا اكتر. الدهون هي المخزون الاقل، احنا جسمنا تقريبا للسيدات تلت دهون والتلتين الباقي عضلات، والرجاله لا 80% كمان عضلات عندنا و20% بس دهون. لكن لما تكون فترات الاكل بين الوجبات قصيره، يبقى المخزن بتاعي لو كانت محتاج طاقه يجي من الدهون. ايه ده يعني معلش الحته دي تاني عشان الحته دي مهمه، يعني انه لو انا اكلت وجبات يعني على شكل متقطع بينهم عدد ساعات قليله، فانا هحرق من الدهون، انما لو طولت هحرق من العضلات. دي النصيحه الاساسيه لاي حد بيعمل الجيم، اساسيه. واحنا دور كل حد يعدل اكله بالطريقه دي. فاذا لقى نفسه بيقعد فتره طويله من غير اكل، لازم في النص يستخدم وجبه، والوجبه دي مش فاكهه على فكره، مش سناك، يعني الفاكهه بس دي سناك. دي الياف طبيعيه وشويه فيتامينز وسكريات. لا وجبه يعني نص كوبايه لبن، زبادي، بيضه. بس احنا لما بنقعد كتير في رمضان يا دكتور بنصوم 16 ساعه، في ناس وزنها بيقل وفي ناس وزنها بيزيد على المستوى التاني. ورمضان مختلف لان رمضان شهر كامل، ومقصود بيه صحيا حاجه اسمها ديتوكس،
ان الجسم يفضل فتره طويله لتحريك تخريج الدهون. السموم. احنا قريب شهر رمضان، يعني ما فضل عليه كثير، يمكن نحاول انه خلال الايام القادمه نتحدث عن شهر رمضان وكيف نحافظ به على اجسامنا وعلى صحتنا من خلال طبعا الصيام، لا سيما احنا تحدثنا عن رجيم الصيام المتقطع يمكن من فتره قصيره، فهذه فرصه اعتقد جيده. دكتور محمد صلاح استشاري التغذيه كنت معنا ضيف كريم، شكرا جزيلا لك. شكرا يا دكتور، نورتنا.